بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف خلق الله أجمعين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وأسعد الله أوقاتكم متابعين الكرام بكل خير. أهلا بكم في الدرس الثامن من دروس باوربوينت 365. في الدرس السابق تعرفنا على كيفية إدراج النصوص في العرض التقديمي، ويمكن الرجوع إلى هذا الدرس من خلال الرابط الذي سيظهر على الشاشة أو من خلال الرابط الموجود في خانة وصف هذا الفيديو. وفي هذا الدرس سوف نتعرف على الخيارات المتوفرة لعرض العرض التقديمي في برنامج الباوربوينت. يوفر برنامج الباوربوينت العديد من خيارات عرض الشرائح التي يمكن استخدامها للعمل على عناصر أو محتويات العرض التقديمي. إن الأسباب في توفر خيارات مختلفة لعرض محتويات العرض التقديمي هي أن كل عرض يصلح لأداء مهام محددة على عناصر العرض التقديمي. على سبيل المثال، ترتيب الشرائح أسهل جدا في عرض فارس الشرائح، كما أن تحرير وإضافة النصوص أسهل بكثير في عرض المخطط التفصيلي. وكل مرة تقوم فيها بتشغيل برنامج الباوربوينت يتم فتح العرض التقديمي في العرض العادي. يستخدم العرض العادي أغلب الأحيان في إدراج وتحرير ونقل العناصر في الشرائح، ويتكون العرض العادي من عدة عناصر: لوحة الشرائح المصغرة، ولوحة الشريحة، ولوحة الملاحظات. تحتوي لوحة الشرائح المصغرة على صورة مصغرة لكل شريحة في العرض التقديمي، ويتم ترقيمها بالترتيب حسب ظهورها في العرض التقديمي. وإذا كان العرض التقديمي يحتوي على شرائح كثيرة لا تتسع لوحة الشرائح على احتوائها، يتم إظهار شريط التمرير حتى تستطيع التمرير إلى أعلى أو أسفل بين الشرائح. كما يمكنك النقر على الشريحة ومن ثم سحبها وإفلاتها لتغيير ترتيبها. كما يمكن كذلك النقر على الصورة المصغرة للشريحة ومن ثم الضغط على زر الحذف من لوحة المفاتيح لحذفها من العرض التقديمي. لوحة الشريحة: تعتبر لوحة الشريحة أكبر عنصر في العرض العادي، ويتم هنا عرض الشريحة وجميع محتوياتها. كما يمكنك هنا إنشاء ومعالجة عناصر الشريحة مثل الرسومات والمؤثرات الحركية، وإدخال النصوص مباشرة على الشريحة. كما يمكن سحب شريط التمرير من أعلى إلى أسفل للانتقال إلى الشريحة التالية. لوحة الملاحظات: يتم عرض لوحة الملاحظات أسفل لوحة الشريحة، وتسمح لوحة الملاحظات بكتابة ملاحظات المتحدث المتعلقة بكل شريحة على حدة. يمكن تغيير حجم لوحة الملاحظات عن طريق وضع مؤشر الفأرة على الخط بين لوحة عرض الشريحة ولوحة الملاحظات حتى يتغير شكل أيقونة مؤشر الفأرة إلى مؤشر أداة التحجيم، ومن ثم النقر والسحب إلى أعلى أو أسفل لتغيير حجم لوحة الملاحظات. ويتم عرض الملاحظات أثناء تقديم العرض التقديمي من دون رؤيتها من قبل الحضور. بالإضافة إلى العرض العادي، يوجد هناك خيارات أخرى لعرض الشرائح في العرض التقديمي، ومن هذه الخيارات عرض المخطط التفصيلي. ويمكن التغيير إلى هذا العرض عن طريق النقر على علامة التبويب فيو أي عرض، وبعدها النقر على زر عرض المخطط التفصيلي. في هذا العرض يتم استبدال لوحة الصور المصغرة للشرائح بقسم خاص لإدراج النصوص في شرائح العرض التقديمي. لذلك في حالة رغبتك العمل على النصوص لا يحتاج أن تقوم بالتمرير بين الشرائح للبحث عن النص المطلوب، حيث يتم تجميع النصوص على يمين الشرائح مباشرة في اللوحة الخاصة بالمخطط التفصيلي. ويمكن إدراج النصوص مباشرة من لوحة تحرير النصوص من دون الحاجة إلى إدراجها من الشريحة. كما تسهل لوحة تحرير النصوص عملية معالجة النصوص مثل إدراج النصوص أو حذفها أو ترتيبها على الشريحة بسهولة. على سبيل المثال، يمكن إعادة ترتيب النص عن طريق النقر عليه ومن ثم سحبه وإفلاته في المكان المطلوب، أو رفع مستوى قائمة النص أو خفضه، وذلك حسب الرغبة، عن طريق النقر عليه ومن ثم سحبه إلى اليسار. أو يمكن عمل ذلك باستخدام القائمة المختصرة عن طريق استخدام زر الجدول تاب كما نلاحظ. وعندما تقوم بتحرير النص، على سبيل المثال القيام بحذف أو إضافة نص معين، يتم تحديث التغيرات على الشريحة مباشرة. العرض التالي هو عرض فارز الشرائح. يعتبر هذا العرض الخيار المثالي لترتيب الشرائح أو حذفها أو إجراء نسخة مكررة منها في العرض التقديمي، حيث يمكنك النقر على الشريحة ومن ثم سحبها في المكان المطلوب ومن ثم إفلاتها، أو استخدام القائمة المختصرة لقص الشريحة ومن ثم لصقها في المكان الجديد.
يمكن استخدام شريط التصغير أو التكبير من على شريط الحالة لزيادة أو إنقاص حجم عرض الشرائح، أو بدلاً من ذلك استخدام عجلة التمرير الخاصة بالفارة، وذلك بالنقر على زر التحكم كنترول، ومن ثم إدارة العجلة إلى الأمام للتكبير أو إلى الخلف للتصغير. في حالة النقر المزدوج على الشريحة يتم تغيير العرض إلى آخر عرض تم استخدامه، مثل العرض العادي أو العرض التفصيلي. العرض التالي هو عرض صفحة الملاحظات. في عرض صفحة الملاحظات يمكنك عرض كل شريحة وملاحظات المحاضر المرتبطة بها كصفحة واحدة كاملة، كما يمكنك كذلك كتابة الملاحظات أثناء عرض الشريحة، مع إمكانية إعادة تحجيم صفحة الملاحظات مثل تكبير الصفحة أو تصغيرها. الآن ننتقل إلى عرض القراءة. عرض القراءة هو شبيه جدا بعرض الشرائح، إلا أنه يسمح بمرونة أكبر للتنقل بين الشرائح، حيث يتم عرض شريط العنوان أعلى الشرائح بينما يتم عرض شريط الحالة أسفل الشرائح. ويمكن استخدام الأسهم الصغيرة على شريط الحالة، بحيث إذا قمت بالنقر على زر السهم التالي يتم نقلك إلى الشريحة التالية، أو النقر على زر السهم السابق ليتم نقلك إلى الشريحة السابقة. إذا رغبت الخروج في عرض القراءة يمكنك الضغط على زر الهروب اسكيب، أو النقر على أيقونة أي عرض آخر، على سبيل المثال أيقونة العرض العادي. العرض الأخير هو عرض الشرائح، وهنا يتم عرض العرض التقديمي النهائي للحضور بعد الانتهاء من تحرير وتعديل محتوى العرض، ويتم عرض المحتوى على شاشة كاملة، بحيث يتم عرض كل شريحة على حدة مع محتوياتها. سوف نتعرف على كيفية عرض المحتوى التقديمي بالتفصيل في دروس قادمة إن شاء الله. بهذا نأتي إلى نهاية درسنا لهذا اليوم. أشكركم على حسن متابعتكم، وأتمنى أن هذا الدرس قد احتوى على بعض المعلومات المفيدة لكم، مع أمل اللقاء بكم قريبا بحول الله تعالى. إلى ذلك الوقت لكم مني وافر التحية والاحترام. وإذا أعجبك هذا الفيديو يرجى التكرم النقر على زر الإعجاب والاشتراك في القناة والضغط على زر التنبيهات ليصلك كل جديد. دمتم في محبة الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.